صاحبي شرى iPhone 15 ب 12,000 درهم وفرحان. جارنا شرى نفس التليفون بنفس الكاميرا ونفس المعالج ب 14,000 درهم وهو فرحان اكثر. واش جارنا غبي ولا Apple عرفات كيفاش تبيع ليه الوهم بثمن حقيقي؟ اليوم في السر المظلم ما غنهضروش على الضحية والمجرم، غنهضروا على الهندسة النفسية اللي خلات اغنى شركة في التاريخ تحولك من مجرد client لمؤمن بالديانة ديالها الرقميه. غنكشفوا السحر اللي كيخليك تخرج فلوسك بابتسامة وتعرف كيفاش كيتاخذ القرار في دماغك قبل ما تقيس جيبك. دماغ بنادم فيه واحد العجز غريب، ما كيعرفش قيمة الحاجة الا الا قارنها بحاجة اخرى. Apple فاهمه هاد اللعبة مزيان. علاش ديما كتحط لك ثلاثة ديال الاختيارات: العادي و Pro و Pro Max؟ هما عارفين باللي اغلب الناس ما غيشريوش الاغلى، ولكن حاطين داك الطعم د ال decoy غير باش يبان لك ثمن ال Pro المتوسط صفقة رابحه، good deal ورخيص. انت هنا ماشي ضحيه، انت هدف لنظام عارفك كتقلب ديما على الحل الوسط. الوعي بهذه النقطة كيخليك تسول راسك: واش هذا الثمن معقول بصح ولا غير حين شفتي اللي غلا منه بانت ليك الهمزه؟ عمرك سولتي راسك علاش كتقبل تدفع ثمن خيالي في تليفون وما كيجيكش العجب؟ السر كاين في واحد الظاهرة سميتها التثبيت او المرصاد، anchoring. في اول دقيقة من اي مؤتمر، Apple كترمي ارقام فلكيه، مثلا هاد النسخة ب2 المليون. هذا الرقم كيولي هو المرصاد، the anchor، اللي كتلصق لك في الراس. اي رقم غيجي من بعده غيبان لك منطقي. Apple كتبرمج لك سقف التوقعات ديالك قبل ما تخرج للسوق. ملي كتعرف هذا السر، كتولي تشوف الثمن مجرد رقم وهمي، والقيمة الحقيقية هي شحال غينفعك هذا الجهاز في حياتك بصح. Apple ما كتبيعش لك تليفون، هي كتعطيك فيزا لواحد النظام المغلق، écosystème مصمم باش ما تخرجش منه. غير كتشري iPhone، كتلقى راسك مضطر تشري AirPods حيت خدامين خفه، وتخلص ال iCloud حيت صورك تما. هادشي تقنيا كيتسمى تاثير القفل، the lock-in effect. ملي كتبغي تبدل شركة اخرى، دماغك ما كيحسبش غير ثمن التليفون، كيحسب تكلفة الخسارة ديال هاد الروابط كامله. انت هنا ماشي سجين، انت مستثمر في نظام كيعطيك السهولة مقابل الحريه. ملي كتفهم هاد السور العالي، انت اللي كتقرر واش هاد الراحة تستاهل هاد القيود. في الاخر، Apple شركة عبقرية حيت فهمات باللي المشاعر هي اللي كتبيع، ماشي الميكروفون ولا الشاشه. هي كتبيع لك البريستيج والخوف من انك تبقى اللور. القوة اللي كنعطيوك هنا في السر المظلم هي الساروت ديال هاد اللعبه. المرة الجاية ملي توقف قدام store، غتشري وانت فاهم علاش، بعيدا عن سحر العلامة التجاريه، ال brand magic. انت دابا عندك الكتالوج السري ديالهم. قول لنا في التعليقات: واش كتشري Apple حيت هي الاحسن ولا حيت خايف تخرج من السجن الذهبي وتلقى راسك بوحدك؟